اتكلمنا قبل كده في فيديو سابق عن مقياس كارز. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن مقياس جيليام. في البداية بس حابب أأكد إن جيليام مش مقياس لتشخيص الاضطراب. يعني جيليام ده مش وظيفته أو ما هواش اختبار بيفيدني في إن أنا أشخص بيه اضطراب طفل التوحد. لأ، جيليام بيعرفني احتمالية وجود الاضطراب عند الطفل، سواء كانت الاحتمالية دي بسيطة أو متوسطة أو شديدة، وبيعرفنا كمان مدى تطور الطفل. هل المشاكل اللي عند الطفل بتزيد ولا بتقل؟ الطفل ده بيتحسن معايا ولا مفيش نتيجة مرضية؟ طيب احنا بنقول الكلام ده ليه؟ بنقول الكلام ده علشان محدش يعتمد على جيليام أو على كارز في التشخيص. زي ما قلت كده، جيليام وظيفته إن هو بيعرفني احتمالية وجود الاضطراب سواء كانت بسيطة أو متوسطة أو شديدة، وبيعرفني مدى تطور الطفل. كارز زي ما وضحنا في الفيديو الخاص بكارز كان وظيفته ان هو بيعرفني شدة الاضطراب عند الطفل، برضو بسيطة او متوسطة او شديدة. فمحدش يعتمد على اي مقياس من الاتنين دول في التشخيص. نرجع لموضوع جيليام. بالنسبة لجيليام، فجيليام بيتكون عندنا من 4 أبعاد. أول بعد فيهم هو السلوكيات النمطية، وتاني بعد عندنا بعد التواصل، تالت حاجة التفاعل الاجتماعي، ورابع بعد والأخير هو اضطرابات النمو. كل بعد من ال4 أبعاد بيتكون من 14 بند أو من 14 سؤال أو من 14 فقرة زي ما تسموهم. يعني البعد الأول اللي هو السلوكيات النمطية بيتكون من 14 بند، البعد التاني اللي هو التواصل 14 بند، البعد التالت 14 بند، وهكذا. ال4 أبعاد كل بعد منهم بيتكون من 14 بند. كل بند تحت الأبعاد ال4 بياخد درجة من 0 أو 1 أو 2 أو 3. أهم حاجة لازم نبقى فاهمينها إن اللي بيطبق مقياس جيليام بيطبقه مع القائم برعاية الطفل، ودي نقطة مهمة جدا وناس كتير بتغلط فيها. ما ينفعش تعتمد على ملاحظتك للطفل. يعني ما تجيش تقول لي والله أنا بشتغل مع الطفل ده بقالي حوالي 3 شهور أو 6 شهور أو أيا كانت المدة، فأنا قادر على إن أنا أقوم بتطبيق جيليام لوحدي كده على الطفل. الكلام ده مش صح. المقياس نفسه قايل لك إنك بتطبق المقياس ده مع القائم برعاية الطفل، وكتب لك القائم برعاية الطفل علشان ما تجيش أنت تطبقه مع الأب أو تطبقه مع الأم. لا، إحنا عايزين القائم برعاية الطفل اللي موجود مع الطفل طول الوقت في البيت أو في الشارع أو في النادي أو عند الأقارب أو الأهل، اللي معاه في كل مكان وبيلاحظه في كل مكان. فأنت مهما اشتغلت مع الطفل وكنت عارف الطفل ده وعلى دراية بيه وبتفاصيل الحالة، برضه هتطبق المقياس مع القائم برعاية الطفل، لأن الطفل ده المفروض إن إحنا بنقيمه في البيئة الرئيسية بتاعته اللي هي البيت. الطفل ما بيقعدش معاك في المركز قد ما بيقعد في البيت. مهما قعد معاك فترات طويلة في المركز برضه بيقعد في البيت وقت أكبر. ممكن السلوكيات اللي بيقوم بيها في البيت ما يعملهاش معاك في المركز، فبالتالي هيكون حكمك خاطئ. الطفل ممكن تيجي أنت تقول الولد معايا في الجلسة ملتزم، مفيش أي سلوكيات نمطية، مفيش أي مشاكل، مفيش أي حاجة بلاحظها عليه، مفيش مشاكل سلوكية، وتلاقي ان الام بتقول لك لا والله ده الولد في البيت بيعمل كذا وكذا وكذا. طيب، ممكن برضو يحصل معاك العكس. يعني ممكن تكون انت شايف ان الولد عنده مشاكل كبيرة جدا في التواصل، وتلاقي الام لا بتقول لك والله الولد بيتواصل بصريا معايا كويس جدا، ما عندوش مشكلة في التواصل البصري. فهنا انت مش هتعتمد على كلام الام فقط، او مش هتعتمد على كلام القائم برعاية الطفل فقط، هتعتمد كمان على ملاحظتك. بس رقم واحد القائم برعاية الطفل. بعد كده انت بتلاحظ الطفل، وبالتالي بتبدأ تقارن بين كلام الأم أو الأب أو القائم برعاية الطفل وبين ملاحظاتك في الجلسة أو ملاحظاتك من خلال شغلك مع الطفل. طيب ليه برضو بنقول إنك لازم تطبق المقياس ده مع القائم برعاية الطفل؟ لأن أنت ما بتشوفش الطفل وهو بياكل، ما بتشوفوش وهو بيشرب، ما بتدخلش معاه الحمام، أنت ما بتشوفش كل الكلام ده. علشان كده أنت محتاج القائم برعاية الطفل، لأنه بيلاحظ الطفل في كل أحواله أو في كل حالاته. وعلشان كده برضو احنا بننصح دايما ان في التقييم المبدئي لازم تجمع كل البيانات والمعلومات عن الطفل. لو ما شفتش فيديو التقييم المبدئي سيبهولك في الوصف تقدر تشوفه بعد الفيديو ده. زي ما كنت بقول، في التقييم المبدئي لازم تجمع كل البيانات والمعلومات اللي انت محتاجها عن الطفل، تسأل الأهل في كل التفاصيل اللي انت محتاجها، لأن ده هيفيدك جدا جدا في ملاحظاتك برضو مع الطفل. لازم كمان تاخد بالك من نقطة مهمة جدا، إن أولياء الأمور كتير جدا بيغيروا في البيانات. يعني ممكن ما يقولكش حاجة انت محتاجها، ممكن تقوله مثلا
الولد في البيت بيرفرف أو بيلف حوالين نفسه أو بيدور حوالين نفسه أو بيعمل أي سلوك من السلوكات دي، يقول لك لا لا ما بيحصلش الكلام ده، وانت شايف ان الولد بيقوم بالسلوكيات دي كتير جدا عندك في المركز. فعلشان كده ما تعتمدش على كلام ولي الأمر، أنا أكدت عليها أكتر من مرة. زي ما كنا بنقول مقياس جيليام بيتكون من 4 أبعاد، كل بعد فيه 14 بند. كل المطلوب منك إنك بتقرأ البنود بند بند، أو بتسأل ولي الأمر في البند الأول وهو بيديك إجابة، بعد كده بتنقل للبند التاني وهكذا تخلص ال4 أبعاد بتوعك. نقطة تانية برضو موجودة عندنا في التوجيهات بتاعة المقياس، اللي هي إن أنت عليك إنك تقوم بتقدير كل بند من البنود اللي هتكون موجودة قدامك وفقا لمعدل حدوثها، وهتستخدم خطوط إرشادية. الخطوط الإرشادية دي اللي هي الدرجات اللي احنا اتكلمنا عنها. 0 لو أنت سألت ولي الأمر في البند الأول وقال لك الموضوع ده ما بيحصلش إطلاقا، يعني ما لاحظناش الموضوع ده أبدا على الطفل، فهنا الدرجة هتكون 0. طيب لو قال لك إن إحنا بنلاحظ ده بصورة نادرة، يعني معناها إيه؟ معناها إن الطفل بيقوم بالسلوك ده أو بيتصرف بالطريقة دي مرة أو مرتين كل 6 ساعات. أحيانا معناها إن الطفل بيتصرف بالطريقة دي أو وفقا للبند ده 3 أو 4 مرات كل 6 ساعات. طيب والدرجة 3 دي معناها إن السلوك ده بيحصل بصورة متكررة، يعني الطفل بيتصرف بالطريقة دي من 5 ل6 مرات كل 6 ساعات. فالمفروض إن أنت هتدي الطفل الدرجة وفقا للكلام اللي أنا وضحته ده. هتيجي أنت تلاقي في المقياس زي ما احنا شايفين كده مكتوب نعم أحيانا نادرا لا. طيب إيه كلام بقى موضوع الدرجات بتاعت 0 1 2 3؟ عندك لا هي 0، نادرا 1، أحيانا 2، نعم 3. نيجي نشوف الأبعاد بتاعتنا. أول بعد عندنا هو بعد السلوكيات النمطية، هشرح لكم منه أكتر من نقطة، وباقي النقط هي واضحة. أي حد يبقى عنده أي سؤال أو أي استفسار فيها يقدر يسيب لي تعليق في التعليقات وأنا هوضحه له إن شاء الله. أول نقطة عندنا في السلوكيات النمطية، رقم 1، يتجنب أن تلتقي عيناه مع الآخرين، حيث ينظر بعيدا عندما يقوم أحد الأشخاص بالتحدث معه أو النظر إليه. هتبدأ تسأل ولي الأمر السؤال ده: الولد بيتواصل معاك بصريا لما بتيجي تتكلم معاه؟ يعني لما بتيجي تتكلم معاه بيكون باصص لك ولا بيبص بعيد عنك؟ هيبدأ بقى هو يقول لك والله ده ممكن يحصل مرتين 3 في اليوم، ده ممكن ما يحصلش خالص في أيام كتير. وولي أمر تاني يقول لك لا الموضوع ده ما بيحصلش معايا. واحد تاني يقول لك ده طول الوقت الموضوع ده موجود معاه طول الوقت، طول الوقت لما بنيجي نكلمه بيبص بعيد أو بيبص في ناحية تانية أو ما بيتواصلش معانا بصريا. البند رقم 4، يتناول طعاما معينا دون سواه ويرفض أن يأكل ما يقوم معظم الناس عادة بتناوله. هتوجه السؤال برضو لولي الأمر وهتبدأ تسأله: الولد بياكل أكلات معينة وما بياكلش باقي الأكل؟ هيقول لك والله ده ممكن كل يوم عايز ياكل بطاطس، كل يوم عايز ياكل مكرونة، كل يوم عايز ياكل كذا، ويبدأ يقول لك على أكلة أو 2 الولد متمسك بيهم. ولي أمر تاني هيقول لك لا بياكل كل الأكل ما عندوش أي مشكلة. واحد تاني يقول لك أحيانا ممكن يبقى مصمم على أكلة معينة يومين 3 بعد كده بيرجع الأمر يبقى عادي طبيعي. فهتبدأ توجه له البنود بند بند وتبدأ تحدد الدرجة وفقا لإجابة ولي الأمر الموجود معاك. نشوف نقطة تانية وهي رقم 11، يسير على أطراف أصابعه عندما يتحرك من مكان لآخر. هتبدأ برضو توجه السؤال لولي الأمر، هتسأله: الولد بيمشي على أطراف أصابعه ولا بيمشي كويس؟ هيبدأ يقولك لا والله الولد لما بيجي يمشي بيتحرك على أطراف الأصابع، لا الولد بيمشي عندنا مفيش أي مشكلة. في ولي أمر ممكن يقولك الولد لو مش لابس كوتشي في رجله بيمشي على أطراف الأصابع، لكن لو لابس كوتشي أو جزمة أو أي حاجة في رجله بيمشي كويس. فهتبدأ أنت تسجل كل ملاحظاتك اللي بتاخدها من ولي الأمر وهتبدأ تحدد الدرجة وفقا لكلامه. تاني بعد عندنا وهو بعد التواصل، وبعد التواصل ده محتاجين نركز فيه كويس جدا، لأن هو حاطط لنا فيه زي شرط أو زي بند لازم ناخد بالنا منه. كاتب لك في البداية: أجب عن السؤال التالي: كيف يقوم الطفل بالتواصل مع الآخرين؟ بالنسبة لبعد التواصل هو هنا بيتكلم عن التواصل اللفظي والتواصل الغير لفظي، فعلشان كده حط لك
السؤال ده كيف يقوم الطفل بالتواصل مع الآخرين، وكتب لك رقم 1 بيتحدث، يعني الولد ده بيتكلم عنده لغة تعبيرية، رقم 2 يستخدم الإشارات، ورقم 3 لا يتحدث ولا يستخدم الإشارات. وكتب لك ملحوظة مهمة جدا جدا لازم نركز فيها: لو الطفل ده ما بيتكلمش ولا بيستخدم الإشارات لما بيكون عايز يتواصل مع الآخرين أو عايز يطلب حاجة أو عايز يعبر عن حاجة، يبقى أنت مش هتطبق البعد ده، بعد التواصل. علشان أطبقه لازم يكون الولد عنده أو الطفل عنده تواصل لفظي أو تواصل غير لفظي. لكن لو الولد لا يتحدث ولا يستخدم الإشارات، يعني لو ما عندوش تواصل لفظي ولا تواصل غير لفظي، أنت مش هتطبق البعد ده خالص، هتستثني البعد ده من المقياس بتاعك، لأن مش هيكون فيه أي فايدة من تطبيقه على الطفل. لكن لو طفل بيتكلم أو يستخدم الإشارة زي ما قلنا، هنبدأ نطبق البعد بتاعنا عادي خالص. نيجي نشوف مثلا، ناخد أكتر من نقطة كمثال. رقم 15 يكرر الكلمات التي يسمعها إما بطريقة لفظية أو مستخدما الإشارات. هتسأل ولي الأمر: الولد لما بتقول كلمة قدامه بيكررها؟ يقول لك ممكن يكررها، ممكن ده يحصل وممكن ما يحصلش، طول الوقت بيكرر. هيديك إجابة وتبدأ أنت تحدد الرقم بتاعك على حسب إجابة ولي الأمر. رقم 20 مثلا: ينظر بعيدا عن المتحدث أو يتجنب النظر إليه عندما يناديه هذا المتحدث باسمه. هتبدأ تسأل ولي الأمر الموجود معاك: الولد لما بتنادي عليه باسمه إيه اللي بيحصل؟ رد فعله بيكون إيه؟ وهتبدأ تحدد الدرجة على حسب الإجابة. رقم 21: يتجنب طلب الأشياء التي يريدها أو السؤال عنها. هتبدأ تسأله: الولد لما بيكون محتاج حاجة بيتصرف إزاي؟ بيطلب الحاجة اللي هو عاوزها إزاي؟ بيعبر عن حاجته لطلب الأشياء إزاي؟ إيه الأسلوب اللي بيستخدمه؟ هل بيستخدم التواصل اللفظي؟ بيستخدم التواصل غير اللفظي؟ ما بيستخدمش الاتنين؟ ما بيطلبش أصلا؟ تبدأ تسأله وتبدأ تحدد الإجابة بتاعتك أو الدرجة بتاعتك زي ما وضحنا. تالت بعد عندنا هو بعد التفاعل الاجتماعي. رقم 29: عادة ما يتجنب الطفل التقاء الأعين حيث ينظر بعيدا عندما يحاول أحد الأشخاص أن ينظر إليه. وضحنا النقطة دي أكتر من مرة. رقم 31: يقاوم الاتصال الجسدي من جانب الآخرين، فلا يحب أو يقبل على العناق أو الربط على الكتف أو أن يقوم أحد الأشخاص بحمله أو غير ذلك من هذه الأنماط السلوكية. زي ما احنا عارفين، أطفال كتير من أطفال اضطراب طيف التوحد بيتجنبوا اللمس، بيتجنبوا الأحضان، بيتجنب إن أنت تلمسه أو تلمس كتفه حتى لو أنت بتستخدم معاه ده كمعزز. تلاقي إن هو لأ، بيتضايق من الحركة دي، مش عايزك تلمسه خالص، مش عايزك تشيله، مش عايزك حتى تسلم عليه. حتى لو جيت تسلم عليه أو جربت تقول له سلم عليا، تلاقيه بيلمس إيدك ويسيبها بسرعة، يدوب يلمس إيدك ويبعد إيده على طول. رقم 32: لا يقوم بتقليد الآخرين في مواقف اللعب. بيعرف يقلد لما بيكون وسط أطفال، بيعرف يقلد اللعب اللي هما بيلعبوه ولا لأ، بيتفاعل معاهم وبيقلد حركاتهم ولا لأ. رقم 36: لا يبدي أي إشارات تدل على وعيه بوجود شخص آخر معه في نفس المكان. لما حد بيدخل المكان اللي هو قاعد فيه، هل هو بينتبه؟ بيبقى حاسس إن في شخص موجود معانا في المكان ولا لأ؟ حاسس بوجود شخص غريب ولا لأ؟ حاسس إن أنت دخلت وقعدت جنبه أو قعدت بعيد عنه شوية، ولا هو أصلا مش متفاعل أو مش منتبه ليك خالص؟ نيجي للبعد الرابع وهو الاضطرابات النمائية. محتاجين نركز في البعد الرابع برضو، لأن هنا عندنا لو لاحظنا هنلاقي مكتوب لا ونعم فقط. فالدرجة عندنا هنا هتكون ما بين 0 أو 1. لا 0، نعم 1. بالنسبة للبعد الرابع اللي هو الاضطرابات النمائية، الكلام ده خاص بالثلاث سنين الأولى، يعني كلها أسئلة متعلقة بالطفل خلال الثلاث سنين الأولى، تبدأ توجهها لولي الأمر. والبعد ده تحديدا لازم الإجابات بتاعته تكون من خلال ولي الأمر، طبعا القائم برعاية الطفل، لأن هو اللي لاحظ الطفل في كل الكلام ده. فلو جينا نبص بصة على البنود بتاعتنا، هنلاقي رقم 43: هل جلس الطفل ثم وقف ثم مشى متبعا نفس هذا التسلسل؟ هتسأله هل الطفل عدى بالمراحل دي بنفس التسلسل ده ولا لا؟ هل الطفل مشي خلال الشهور ال15 الأولى ولا لا؟ هل قام الطفل بتطوير مهارة معينة كالمشي مثلا، بعد كده حصل انتكاسة في الموضوع ده؟
أو توقف عن المشي أو رجع يزحف تاني ولا لأ. هنا ولي الأمر لازم يديك إجابة 0 أو 1، يعني أو لأ، مفيش حاجة في النص. يعني ما ينفعش يقولك مش فاكر. مش فاكر دي بقى هتسيبه يفتكر أو يحاول يفتكر المعلومة وبعدين يديلك الإجابة بتاعتك. كده احنا أخدنا أمثلة من الأربع أبعاد بتوعنا ومن البنود بتاعتهم. طيب إزاي بنصحح المقياس ده؟ أو إزاي بنصحح الاختبار ده؟ بالنسبة للتصحيح، الاختبار ده بيديني 4 درجات خام. احنا قلنا عندنا 4 أبعاد. البعد الأول السلوكيات النمطية، تاني بعد التواصل، تالت بعد التفاعل الاجتماعي، ورابع بعد هو اضطرابات النمو. كل بعد من الأربع أبعاد بيديني درجة خام. بعد كده أنا هاخد الدرجات الخام دي وأحولها لدرجات معيارية. هنشوف إزاي دلوقتي. بعد ما أخد الدرجات الخام وأحولها لدرجات معيارية، هاخد الدرجة المعيارية وأحولها لمعامل توحد. بعد كده آخد معامل التوحد بتاعي وأبدأ أفسره. لو جينا نشوف مثال أو ناخد مثال على عملية التصحيح. إحنا قلنا عندنا 4 أبعاد. هنفترض مجموعة درجات ونحاول نطبقها كمثال للتصحيح أو لعملية التصحيح. هنفترض إن الولد أخد معايا في البعد الأول اللي هو السلوكيات النمطية درجة 28. هبدأ أدور على درجة 28 فين لغاية ما أوصل أهي. بيقولك هنا في السلوكيات النمطية الدرجة ما بين 27 ل 29 هتتحول لدرجة معيارية 13. يبقى الولد هنا معايا في السلوكيات النمطية اداني درجة خام 28. لما جيت أحولها لدرجة معيارية ادتني 13. أروح لتاني بعد وهو بعد التواصل. هنفترض إن الولد أخد معايا درجة 24. أروح أشوف درجة 24 دي فين. هلاقي إنه بيقول لي ما بين 23 ل 25 دي هتتحول لدرجة معيارية وهي 11. يبقى الولد أخد معايا درجة خام في بعد التواصل 24. لما جيت أشوفها أو أحولها للدرجة المعيارية ادتني 11. تالت بعد عندي وهو بعد التفاعل الاجتماعي. هنفترض إن الولد جاب فيه درجة 26. أدور عليها وهلاقي إن هو بيقول لي إن الدرجات ما بين 25 ل 27 هتديك درجة معيارية 10. وآخر بعد عندي اللي هو اضطرابات النمو. هنفترض إن الولد اداني فيه 5 أو أخد فيه 5 درجات. 5 درجات لما هتتحول لدرجة معيارية هتكون بتساوي 9. كده أنا حولت الدرجات الخام لدرجات معيارية. تاني حاجة مطلوب مني إن أنا أعملها إن أنا أحول الدرجة المعيارية لمعامل التوحد. هبدأ أروح للجدول ب وأشوف الدرجات بتاعتي. أنا هجمع كل الدرجات اللي أنا طلعتها. الولد اداني في البعد الأول 13، في البعد التاني 11، في البعد التالت 10، في البعد الرابع 9. هجمع الدرجات دي كلها وأشوفها كام. لما هجمع الدرجات هلاقي إن مجموع الدرجات بتاعة الطفل 43 درجة. هروح للجدول ب وأبدأ أدور على درجة 43 دي كام. في الأول عايز أوضح حاجة. في الجدول ب موجود عندي هنا إيه؟ مجموع 4 أبعاد فرعية، مجموع 3 أبعاد فرعية، مجموع بعدين فرعيين. إيه الكلام ده؟ هنا هو حاطط لك الدرجات دي علشان بعض الأخصائيين بيطبق الأربع أبعاد. في أخصائي تاني ممكن يطبق 3 أبعاد بس. هيطبق 3 أبعاد بس إمتى؟ لما هيستثني بعد التواصل. زي ما وضحنا لو الولد ما بيتكلمش ولا بيستخدم الإشارات. مجموع بعدين فرعيين دي هتكون لو أنا طبقت بعدين فقط، اللي هم بعد السلوكيات النمطية والتفاعل الاجتماعي. وأخصائيين كتير جدا بيعتمدوا على البعدين دول فقط في تطبيق المقياس. طيب احنا هنا طبقنا الأربع أبعاد، يبقى هندور في مجموع 4 أبعاد فرعية. طيب مجموع الأربع أبعاد ادانا كام؟ أول بعد كان 13، تاني بعد 11، تالت بعد كان 10، ورابع بعد 9. يعني مجموع الأربع أبعاد 43. هنبدأ ننزل وندور على الدرجة 43 لحد ما نلاقيها أهي. 43 هتديني معامل توحد 105. الخطوة اللي بعد كده إن أنا هروح أفسر معامل التوحد.
هلاقي إن هو حاطط لي هنا التفسير، دليل تفسير الدرجات. زي ما كنت بقول في البداية خالص، هنا حاطط لي الدرجات المعيارية للأبعاد الفرعية، معامل التوحد، درجة الشدة، واحتمال وجود التوحد. الدرجة اللي طلعت معانا هي 105. هنلاقي إنه هنا كاتب لنا معامل التوحد ما بين 90 ل 110 متوسط. الدرجة بتاعتنا 105، يعني هي ما بين 90 وال 110. فهنا احتمالية وجود التوحد عند الطفل ده احتمالية متوسطة. كده احنا عرفنا شرح المقياس ازاي بنطبقه مع مين، وايه كل الشروط بتاعتنا، وعرفنا كمان ازاي هنصحح المقياس بتاعنا. اتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، ولو في اي حد عنده اي مشكلة او عنده اي استفسار يقدر يكتب لي في التعليقات، وانا ان شاء الله هرد عليه.